وعليكم السلام ورحمة الله. الخوت والخواتات، تكونوا بخير وعلى خير ومسيره موفقة ان شاء الله يا ربي. نتمنى لكم ان شاء الله الخير والسعادة باش ما تمنيتو. بسم الله نبداو. اللهم صل وسلم على رسول الله. هي خير الكلام البنات، بغيت ندير معكم كاسكروت. شوية الفقاس هو هذا اللي صايبته، هاد الحلوة صايبتها انا وصاحبتي. انا ما بغيتش نجيبها كاع، غير قالت لك ديها، وفي الاخر خليتها عندها وجابتها ليا. هاد شوية المسمن هذا نطيبها البنات، هاد جوج مسمنات نطيبهم معكم. ونتمنى الخوت والخواتات اللي شاف هذا الفيديو هذا شي like شي commentaire في المستوى، الله يرحم لكم الوالدين. وكنشكر البنات القدام ديالي، كنشكرهم بزاف. الدار داركم، والجداد مرحبا بكم، حتى نتوما الدار داركم وانتم عائلتي الجوجه. بالتوفيق للجميع، حنا وانتم وجميع المسلمين كاملين يا ربي. بسم الله نبداو ان شاء الله. المهم البنات انا طيبت شوية المسمن ها هو هذا، ونكمل عليه الطياب. انا غنسمن، هضرت معكم شحال من مرة وعاودت. المهم بغيت ندير شوية ال goûter، شوية كاسكروط، وبغيت نشارك معكم هاد شوية هاد المقطع. ونتمنى لكم الخير والسعادة، كل واحد خيره في دارو وبالصحه والراحة باش ما تمنيتو. المهم البنات تعكس لي شوية التليفون باش نصور، عرفتي ما تقاد لي غير بزز. ونتمنى له خير ان شاء الله يا ربي. سكت ما عارفه البنات كتدخل واحد فيروس والله ما عرفتو منين كيجي، عرفتي عصبني عاد سكت. المهم البنات شارك معكم هاد الكاسكروط هذا، داكشي باش طيبت هادشي وجدت هادشي. مدام جوج المرات وانا كندير باش نصور ويتوقف ليا، وندير باش نصور ويتوقف ليا، والله ما عرفت شنو كاين، الله اعلم. هاد التليفون كنحارب عليه ديال التصوير. الساعة يا خواتاتي ما عرفتش عنده، ما شكيت عليكم ولا يوريكم باس، ونتمنى ديالي مزيان ان شاء الله يا ربي. المهم كما شفتوا البنات المقله ديالنا كتسخن، ما بقاولوش بزاف البنات، تعصبت الصراحة تقل، بقى غير جوج الخبيزات طيبهم معاكم وداك المقطع صغير، الله يجعل شي بركة. المهم الخواتات المهم هي المشاركة، كل واحد خيره في دارو، غير حنا كنبغيو نشاركو معاكم هذا الشيء وصافي. غير البنات الصغارات اللي يلاه التعليم كيتعلموا، تبارك الله ما شاء الله الوالدين ديالنا وخوتنا وخواتاتنا تبارك الله المهنة ديالهم ما شاء الله عليهم، الله يستر لينا وليهم يا ربي وجميع المسلمين كاملين. كما شفتوا البنات هاد نعاود لكم على هاد الفقاس على ما هو تنقربوا شوية باش يبان لكم، على ما طيب ديك الخبزة. الفقاس البنات درتو عادي، ما فيه لا درتو في واحد ال live، ما فيه لا لوز لا والو. درت ليه ثلاثة البيضات وكاس ديال الزيت وكاس ديال سنيده سكر حبيبات وخماره وحده وخماره الزهر بكيه، ديك خمارة شاشيه ماشي بكيه كاع كلها. المهم البنات وحركته مزيان ودرت له واحد هيرميس طحنته مزيان ودرته معاه ان شاء الله هنا نشاركو معاكم. والجنجلان، الجنجلان اللي يقولي 5 دراهم هكداك، هادشي اللي درت فيها البنات وجا زوين تبارك الله ما شاء الله. والله ما نشكرش لكم زعما راه شاكر راسو براسو. هادشي اللي كان الخواتات. ومن بعد طيبتو غير في الدار، انا ما كنديرها للزنقه لا والو، كنطيبو غير في الدار. المهم كاين اللي كيدير الزنقة كيجيب زوين حتى هو، يعني انا طيبتو غير في الدار. ونتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسلامة. وسمحوا لي الا شهيت شي وحده ولا شي محمه ولا شي واحد ولا شي وحده، تسمح لي بزاف بزاف. المهم انا غادي نقطع معكم هاد المقطع اللي درت، هادشي اللي كان الخواتات. كل واحد تبارك الله ما شاء الله راه خيرو في دارو، الله يستر لينا وليكم وجميع المسلمين كاملين. هاد الحلوة البنات باش صايبناها راه نفسرها لكم بحال الا درتها معاكم. بسكوي كما القاعدة طحنا فيها شوار ودرنا له دوك الطبقات كما كديروا كاع كاين البنات. يعني واحد النهار ان شاء الله يا ربي غنشاركها معاكم، كتجي زوينة الصراحة. وهادو كتصايبيهم وترجع تصاوبهم بالبخاخه صافي، كتجي زوينة. وهادو خديتهم طالعين صراحة، وهادو صوبتهم. هادشي اللي كان الخواتات. المهم انا شاركت معكم غير المسمعه، فاختكم ضربوا بالمسمع وكسكسو هي صاحبته. هادشي اللي كان الخواتات، نتمنى خير ان شاء الله والبركة والصحة والسلامة وطول العمر. المهم المسمن ديالنا كيطيب نحطو هنا، والكيكه ديالنا هي هادي وصافي الخواتات. ونعمرها تاي ومرحبا بكم. اللي بعيد الله يسهل عليه، واللي قريب عندي بغى يجي مرحبا به. المهم كندير معكم كاسكروط وصافي. هادشي اللي كان الخواتات، كنشارك معكم داكشي اللي درتو لعائلتي ودرتو لداري، كنشاركو معكم مقطع مقطع، ماشي كنخبي عليكم شي حاجة اولا. من جهة المسمنه البنات انا كنعجنو بال force والفينو، كندير فيه خميره د الحلوة وحده صافي، شوية د الملحة، وكنعجنو بكري، كنخليه مده على شي ساعتين هكذاك، عاد كنخبزو. كنخبزو كندير، اما كانت عندك زيت العود كتخلطي زيت العود مع زيت الرومية، ما كانش عندك زيت العود كتخلطي الزبدة مع زيت العود، المهم ماشي مشكل، راه كاملة تبارك الله كتعرفوا ديروا المسمن. ومن بعد البنات صافي دابا انا ساليت هاد شوية المسمن اللي صايبت ساليتو، حيت هاد القصعه من هنايا نطرح لكم هاد المسمن هذا، نقرب لكم باش تشوفوا شنو كاين. وبالصحه والسلامة الخوت والخواتات والمتابعين ديالي. هادشي اللي كان خواتات هكا طلع تبارك الله ما شاء الله، كطلع زوين هاد الماكلة الصراحة. هاد الكوط اللي درت معاكم صراحة التكال ديال العشية كيجي هو هذا. ايوا هادشي اللي كان الخواتات، كنتمنى نلقى كلشي كيبان. هذه كيكة، هذا الفقاس، وهذا المسمن، صافي هادشي اللي كان. والصحة والسلامة والعفو والشفاء لكل واحد يا ربي. حتى هاد القصعه انا عندي الكوزينة ضيقه يا البنات، والله كشتو حتى تقولوا باز هاد المرة كطيب فيها، عندي الكوزينة ضيقه بزاف، داكشي باش حيدت هذاك الطبسيل من تما ودرت القصعه. صافي ما كانش متر، 2 متر على متر ونص، ماشي شي حاجة، فهمتوا؟ هنا 2 متر على متر ونص عندي في الكوزينة، ضيقه بزاف، فهمتي؟ ابسط حاجة تلقاها تحطيها، والحمد لله تساعد الخاطر، اللهم لك الحمد. وباش تدخلي لداخل وتصوري البنات وتهضري، راه ما كتجيكش تجلسي في الصالون بقى تصوري وتهضري، فهمتي؟ كتستغلي الوقت هنايا وصافي. هادشي اللي كان الخواتات، ونتمنى لكم شهية طيبة لكلكم والمجتمع ديالنا وديالكم يا ربي. هاد شوية كيكة وشوية المسمن، اتاي راكو عارفين اتاي هو اش كان، اتاي اللي كتمشي مع هاد الطبق وصافي، شي حاجة اخرى ما غادي نزيدوها. وهادشي اللي كان، غير شاركت معكم الفيديو، والصحة والسلامة والعفو والشفاء لكل واحد يا ربي. المسمن ديالنا هو والله العظيم دايرة هاد التليفون في السارجون، وكان المهم كتصبري نشدو مزيان وكنوريكم شنو كاين. الحلوة ديالنا هي هذه مع هذا، والمسمن هو هذا، هذيك الاخرى كطيب راها. المهم الحمد لله يا البنات، تزعف في الخاطر كما قلت لكم، واخا عندي هادشي قصير كنعرف كيفاش نتعامل معاه. ايوا حنا طيبنا الخبز ديالنا، حنا سالينا. دابا غادي نسالي معكم هاد المقطع ديال الفيديو، ونرجع سيداك نغسل مهناتي. وهادشي اللي كان الخواتات، نتمنى لكم الصحة والسلامة والعفو والشفاء لكل واحد، وبالصحه والراحة، وكل واحد خير في دارو. انا غير شاركت معكم هاد المقطع وصافي. مداو سمحوا لي هاد الخيط ديال التليفون، راه كان التليفون سالي نص ساعة وتصبلوكالي وكلشي دارو. وهادشي اللي كان الخواتات، ونتمنى لكم السعادة من قلبي. واللي شاف هذا الفيديو عافاكم شي like شي commentaire في المستوى الا يستاهلوا، انا كنقول غيستاهلوا ان شاء الله يا ربي. والله يسر لينا وليكم وجميع المسلمين كاملين، واللي مرض الله يشافيه، واللي ما عندوش الله يسهل عليه. والخوت والخواتات والمتابعين ديالي كنشكركم بزاف، عزازين وغاليين على قلبي. والله يسر لينا وليكم ويعطيكم ما تمنيتو، وبالتوفيق لينا وليكم وجميع المسلمين كاملين الخواتات. هاد الحلوة قداش ما قعدت ان شاء الله غنصايبها معاكم، شي مرة غنصايبها معاكم، ساهله ابسط حاجة. وهاد الفقاس حتى هو قلت لي في التعاليق غادي نصايبو معاكم، والمسمن راه ديما كنديروه. المهم نتوما الحرفة ديالنا وديالكم هي المسمن. والله يسهل لنا وعليكم وجميع المسلمين كاملين، ونتمنى لكم شهية طيبة وباش ما تمنيتو بالعفو والشفاء، وحتى شي فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. المهم البنات كما قلت لكم انا الفيديو ما كنبغيش نطولو، كيعصبني انا براسي وكيعصبني حرا كان داك المشاهدين مساكين. اللهم بعداتي قالك قليل مداوم ولا كثير مقطوع، اللهم غير هكا 10 دقائق الله يجعل شي بركة. راه كنبغي ندير غير 5 دقائق، ملي كيجي في المشاهدة كتجي 10 دقائق كتجي زوينة، حتى الكلام ديالها كيجي حلو. الله يحلي يمنا ويامكم من عند الله، والله يسر لينا وليكم وجميع المسلمين كاملين، واللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يعطيه صحيحته ويزيدو في رزقه. وهادشي اللي كان الخواتات، نطلبوا العفو كل واحد يا ربي. شكرا لكم وعلى المتابعة ديالكم وكل شيء الخواتات. سمحوا لي حتى يا القراعي العطريه راهم كيبانوا، ديك القرعة فيها كسكسو والاخرى فيها الزيتون الحارة. نعرفكم البنات عندي الكوزينة صغيرة بزاف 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 بزاف، صغيرة بزاف. يلا شكرا لكم والمتابعة ديالكم، والله يسهلنا وعليكم يا ربي ويعطيكم ما تمنيتو في خواطركم. شكرا خواتات.